أصدقائي صديقاتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم ميني شو. زي ما تعودنا في برنامجنا دايما بنبدأ حلقتنا بفقرة فصيح ونصيح. ازيك يا فصيح؟ ازيك يا جمانة؟ ازيك يا نصيح؟ ازيك يا جوجو؟ هسيبكم بقى يا أصدقائي مع فصيح ونصيح وارجع لكم مرة تانية. يا اهلا وسهلا بيكم مع فصيح ونصيح. النهارده ان شاء الله هنتكلم معاكم في موضوعات كتير، واول موضوع هنتكلم معاكم النهارده فيه وفاء الحيوانات للانسان. كلب ينقذ طفل من الغرق. طفل وهو بيعوم في بحيرة من البحيرات كان هيغرق، والكلب الحمد لله نزل وانقذه. يا سلام، شوف الكلب وافي لابن صاحبه قد ايه. ابن صاحبه ايه وابن اخته ايه؟ لا بجد يا فسيح، شفت الكلب كان حريص قد ايه على حمايه الولد الصغير انه ما يغرقش. شفت. طب ايه، هنقعد بقى طول الفقرة دي نتكلم عن الموضوع ده؟ مش هندخل في اي موضوع تاني ولا حاجة؟ المهم الموضوع التاني اللي معانا النهاردة حاجة تقطع قلب الواحد. قط يفقد صاحبه. الموضوع ده مأثر معايا قوي يا نصيح. شوف القط عمل ايه لما عرف ان صاحبه مات. يا ابني الحيوانات دي سواء قطط او كلاب او اي نوع من الحيوانات اوفياء جدا لاصحابهم اللي مربيينهم. انت ما شفتش بقى القط عمل ايه لما دفنوه صاحبه؟ خير. كفاية بقى لحد كده على أصدقائنا، ونشوف شكل تاني من الرحمة، وهي رحمة ورأفة الإنسان بالحيوان. بقرة راسها داخل جذع شجرة. واحد من المزارعين وهو بيتمشى في الغيط عندهم في بريطانيا شاف راس بقرة مزنوقة في جذع شجرة، وبعدين اتفاجئ وقعد يفكر يعمل ايه يعمل ايه يعمل ايه. يا عم يلا بقى قبل ما البقرة تموت. المهم يا فصيح اتصل بفريق الإنقاذ علشان ييجوا ينقذوا البقرة. طيب انقذوها. جاموسة الجاموسة عيني على الجاموسة عيني جاموسة راحت تقابل جاموسة جاموسة راحت تقابل جاموسة عيني ما لقتهاش جاموسة ليلي لقطها بقرة يا عيني يا ليلي. يا سلام عليك يا عموس وعلى حنية قلبك. ولازم نعرف كمان ان كل حيوان ده روح، وربنا خلقه زينا بيحس زي كل انسان بالظبط. وبكده نكون وصلنا لنهاية فقرة فصيح ونصيح. اوعى تروحوا في اي حتة.